معلم، عامل ايه؟ اتفضل. طب تعالى كده. بس قال لك يا عم الله يبارك فيك. تمام وراك ايه؟ كلها بس. وانت شغال ايه اللي مشغلك كده؟ بتعمل كده ليه؟ بعمل كده ليه؟ انا لا اكل وانت لا. انت شايف يعني الشغلانه دي اللي انت حبيبها يعني؟ يا باشا دي شغلانه انت حبيبها شغال فيها؟ اه انا لا غيرها يا باشا، انا لا غيرها وانت لا، انا معادي بلون. شايف البلد ما تطلع بقى شغل يعني؟ بس ممكن تشتغل شغلانه ثانيه كده. سيبنا بس نرجع بقى يا باشا، تكرم الله معلش يعني. ايه بس يا دكتور؟ حبيبي. ها يا شيخنا. فل يا شيخنا.